أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق فقر نحن نرزقهم وإياكم، وذلك أن أهل الجاهلية كانوا يئدون بناتهم خشية الفاقة فنهوا عنه، وأخبروا أن رزقهم ورزق أولادهم على الله تعالى، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. قرأ ابن عامر وأبو جعفر خطأ بفتح الخاء والطاء مقصورا، وقرأ ابن كثير بكسر الخاء ممدودا، وقرأ الآخرون بكسر الخاء وجزم الطاء، ومعنى الكل واحد أي إثما كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ومقتا وساء سبيلا. لا ما في مقتل. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. عندك مقتل؟ لا ما في. ولا مقتل تقتلوا في النساء في ما نكح آباؤكم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، وحقها ما روينا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: رجل كفر بعد إيمانه، أو زنى بعد إحصانه، أو قتل نفسا بغير نفس فيقتل بها. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا، أي قوة وولاية على القاتل بالقتل. قاله مجاهد. وقال الضحاك: سلطانه هو أن يتخير، فإن شاء استقاد منه، وإن شاء أخذ الدية، وإن شاء عفا، فلا يسرف في القتل. قرأ حمزة والكسائي: فلا تسرف بالتاء يخاطب ولي القتيل. وقرأ الآخرون بالياء على الغائب، أي لا يسرف الولي في القتل. واختلفوا في هذا الإسراف الذي منع منه، فقال ابن عباس وأكثر المفسرين: معناه لا يقتل غير القاتل، وذلك أنهم كانوا في الجاهلية إذا قتل منهم قتيل لا يرضون بقتل قاتله حتى يقتلوا أشرف منه. وقال سعيد بن جبير: إذا كان القاتل واحدا فلا يقتل جماعة بدل واحد. وكان أهل الجاهلية إذا كان المقتول شريفا لا يرضون بقتل القاتل وحده حتى يقتلوا معه جماعة من أقربائه. قال قتادة: معناه لا يمثل بالقاتل، إنه كان منصورا. فالهاء راجعة إلى المقتول في قوله: ومن قتل مظلوما، يعني إن المقتول منصور في الدنيا بإيجاب القود على قاتله، وفي الآخرة بتكفير خطاياه وإيجاب النار لقاتله. هذا قول مجاهد. وقال قتادة: الهاء راجعة إلى ولي المقتول، معناه إنه منصور على القاتل باستيفاء القصاص منه أو الدية. وقيل في قوله: فلا يسرف في القتل، إنه أراد به القاتل المعتدي، يقول: لا يتعدى بالقتل بغير الحق، فإنه إن فعل ذلك فولي المقتول منصور من قبلي عليه باستيفاء القصاص منه. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد، بالإتيان بما أمر الله به والانتهاء عما نهى عنه. وقيل أرادوا بالعهد ما يلتزمه الإنسان على نفسه، إن العهد كان مسؤولا. قال السدي: كان مطلوبا. وقيل العهد يسأل عن صاحب العهد، فيقال فيما نقضت، كالمؤودة تسأل فيما قتلت. العهد يسأل عن صاحب العهد فيقال فيما نقضت. كالمؤودة تسأل
تسأل حاط فتح. تسأل فيما قتلت. نعم. تسأل فيما قتلت. وأوفوا بالعهد إذا كلتم، وأوفوا الكيل إذا كلتم، وزنوا بالقسطاس. قرأ حمزة والكسائي وحفص بالقسطاس بكسر القاف، والباقون بضمه، وهما لغتان، وهو الميزان صغر أو كبر، أي بميزان العدل. وقال الحسن هو القبان. أي قبان. هو القبان. قال مجاهد هو رومي. وقال غيره هو عربي مأخوذ من القسط، وهو العدل، أي زنوا بالعدل المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا، أي عاقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. لازلنا مع الآيات الكريمات التي ضمنها الله تعالى نواهي وزواجر أكيدة وأوامر كريمة، وهي الآيات التي تبدأ من الآية 22 من سورة الإسراء، وهي قوله تعالى: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وحتى الآية 39 وهي قوله: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. ففيها جملة من الأوامر والنواهي مشتملة على حق الله تعالى وحقوق العباد، ابتدأها سبحانه بحقه الأعظم بالنهي عن الشرك: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. ثم أردف الأمر بتوحيده عز وجل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ثم بدأ ببيان حقوق العباد، وأعظمهم حقا وأوجبهم أمرا الوالدان، وبالوالدين إحسانا. وبعد الأمر بحقوق الوالدين أمر بحقوق القربى، ثم نهى وزجر عن ظلم قد يقع من الوالدين على أولادهم، واشتهر عند العرب وهو قتلهم أولادهم خشية الفاقة. فقال تعالى: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: جعل الله الرحمة 100 جزء، فأمسك عنده 99، وأنزل في الأرض جزءا واحدا، فمن ذلك الجزء يتراحم الخلائق حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. فهذا الحديث دال على عظيم رحمة الرب سبحانه وتعالى بعباده، فهو أرحم بعباده من الوالد بولده. فإذا كان قد يقع من الوالد الذي هو مظنة الرحمة والشفقة والحب والحنان، قد يقع منه ما فيه قسوة وظلم، فإن الله الرحيم يمنعه ويحرمه، كما جاء النهي الشديد عن هذه الفعلة الشنعاء في آيات أخر، كما في قوله تعالى: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. وقوله تعالى: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. هي شبيهة بهذه الآية، لكن قدم رزق الوالدين في الأنعام على رزق الأولاد، وفي الإسراء قدم رزق الولد على رزق الوالدين. وقوله سبحانه: قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم.
وقوله سبحانه في شأن مبايعة الرسول صلى الله عليه وسلم للنساء ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن. ومن هذه الآيات يتبين للمتأمل أن الدافع لهؤلاء المشركين لهذه الفعلة النكراء هو تزيين الشياطين لهم، كما أخبر الله عز وجل عنهم بقوله تعالى سورة الأنعام: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. فالشيطان يوسوس لهم بتعظيم أسباب شتى من سوء الظن بالله في ضيق الرزق، أو تعظيم الغيرة على المحارم، تلك الغيرة التي نفخ فيها الشيطان فلم تنضبط بضابط الشريعة أو العقل، كما حكى الله شعور أحدهم لما يبشر بالأنثى من الولد في قوله تعالى من سورة النحل: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. لذا كان الأكثر من قتل الأولاد عند المشركين في الإناث، كما تدل عليه آية التكوير في قوله تعالى: تبكيتا لمن فعل ذلك. قال تعالى: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وكذلك لما ثبت في الصحيحين عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ومنع وهات ووأد البنات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. فقوله وأد البنات يدل على أن هذا قد اشتهر وانتشر. ومنه قول ابن نويرة وينسب إلى حسان بن ثابت رضي الله عنه: وموؤودة مقبورة في مفازة بآمتها موسودة لم تمهد، يعني ورب موؤودة. والآمة هنا بآمتها موسودة لم تمهد، يعني ما يعلق بسرة المولود إذا سقط من بطن أمه، يعني أنه قد تدفن هذه الموؤودة فور ولادتها كما يفعل بعض العرب، إذا علم أنها أنثى فإنه يئدها كما أخبر الله عز وجل: أم يدسه في التراب. قال المبرد في الكامل: كانت العرب في الجاهلية تئد البنات، ولم يكن هذا في جميعها، إنما كان في تميم بن مر وقيس وأسد وهذيل وبكر بن وائل. ومن فقرات أهل الجاهلية قولهم: دفن البنات من المكرمات. والله سبحانه وتعالى أوضح أن قتل الأولاد ليس فيهم كلهم بل في كثيرهم، كما قال تعالى في آية الأنعام: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. الله عز وجل ذكر أن هذا كثير في كثير منهم وليس فيهم كلهم، إذ فيهم من يأباها وينكرها. فقد ذكر البخاري أن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: كان زيد بن عمرو بن نفيل يحيي الموؤودة ويقول للرجل إذا أراد أن يقتل ابنته: لا تقتلها، أنا أكفيك مؤونتها، فيأخذها، فإذا ترعرعت قال لأبيها: إن شئت دفعتها إليك وإن شئت كفيتك مؤونتها. هكذا زيد بن عمرو بن نفيل، وهو أبو سعيد بن زيد رضي الله عنه، أحد المبشرين بالجنة، وهو الذي كان يتحنث
يعني على دين إبراهيم عليه السلام، وكان صاحبا للنبي صلى الله عليه وسلم ومات قبل البعثة. والمعروف أنهم كانوا يئدون البنت وقت ولادتها قبل أن تراها أمها. قال تعالى: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. وكان صعصع بن معاوية بن مجاشع من مجاشع، وهو جد الفرزدق شاعر، يفدي الموؤودة، يفعل مثل فعل زيد بن عمرو بن نفيل. وقد افتخر الفرزدق بذلك في شعره في قوله: ومنا الذي منع الوائدات وأحيا الوئيد فلم تؤد. يعني فالعرب قسمان: قسم منهم ينكر هذه الفعلة بل يفعل ما هو حسن من أنه يحيي الوئيد، كما فعل زيد بن عمرو بن نفيل، وما كما فعل صعصع بن معاوية جد الفرزدق. ثم إن غلبة قتل الإناث عند مشركي العرب لا يعني أن ذلك لا يقع في الذكور، وقد وقع ذلك ولكنه قليل، كما وقع أن جد الرسول صلى الله عليه وسلم عبد المطلب نذر إن رزقه الله 10 أولاد ذكور ثم بلغوا معه أن يمنعوه من عدوه لا ينحرن أحدهم عند الكعبة، فلما بلغ بنوه 10 بهذا المبلغ دعاهم إلى الوفاء بنذره فأطاعوه، واستقسم بالأزلام عند هبل الصنم، وكان هبل في جوف الكعبة، فخرج الزلم على ابنه عبد الله فأخذه ليذبحه بين إساف ونائلة، فقالت له قريش: لا تذبحه حتى تعذر فيه، فإن كان له فداء فديناه. وأشاروا عليه باستفتاء عرافة بخيبر، فركبوا إليها فسألوها وقصوا عليها الخبر، فقالت: قربوا صاحبكم وقربوا 10 من الإبل ثم اضربوا عليها، يعني بالأزلام، ثم اضربوا عليها وعليه بالقداح، فإن خرجت على صاحبكم فزيدوا من الإبل حتى يرضى ربكم. وكذلك فعلوا، فخرج القدح على عبد الله، فلم يزل عبد المطلب يزيد 10 من الإبل ويضرب عليها بالقداح، ويخرج القدح على عبد الله حتى بلغت الإبل 100، فضرب عليها فخرج القدح على الإبل فنحرها. قال الكلبي: كان لآلهتهم سدنة وخدام، وهم الذين كانوا يزينون للكفار قتل أولادهم. وكان الرجل يقوم في الجاهلية فيحلف بالله: لئن ولد له كذا وكذا غلاما لينحرن أحدهم، كما حلف عبد المطلب على ابنه عبد الله، يعني أنهم يقتلون حتى الأبناء، وهذا كله تقربا للشياطين، كما أخبر الله عز وجل في آية الأنعام كما سبق: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركائهم. بيد أن المتأمل لحال العرب وديوانهم الشعر الذي يكشف كثيرا من أحوالهم يجد أن كثرة قتل الإناث من الأولاد يعود لعدة أسباب، منها أنهم لما منعوا الأنثى من الميراث ظلما وعدوانا، يعني العرب كانوا لا يورثون الأنثى، كانت مظنة أن تحتاج المال حاجة ماسة فتقدم عرضها لتحصل عليه فتجلب العار لها ولقبيلتها، وهذا السبب هو الأظهر من الأسباب، لذا تفاخر بعضهم بذلك وعدوه مكرمة من المكرمات، وأد البنات عدوه مكرمة من المكرمات، كما سبق من قول المبرد: ومن فقرات أهل الجاهلية دفن البنات من المكرمات. وقال قائلهم: وقد خطبوا بنتا له يقال لها الجرباء: 1000 وعبدان وذود 10 إني وإن سيق إلي المهر أحب أصهاري إلي القبر، يعني يريد الوأد ولا يريد أن يأخذ مهرا لبناته.
فهو يئدهن قبل أن يبلغن سن الزواج. ومن الأسباب التي جعلت العرب تئد البنات، وهذا أيضا كما قلت أنه يؤخذ من الشعر، ديوان العرب الذي يكشف أحوالهم. من الأسباب أن الأب يكون عرضة للقتل في الغارات السائدة بينهم، فيشفق أن يترك بناته نهبا لكل قاس من أخ أو عم، كما قال شاعرهم: إذا تذكرت بنتي حين تندبني فاضت لعبرتي بنتي عبرتي بدمي، وحاذر الفقر يوما أن يلم بها فيهتك الستر عن لحم على وضمي، تهوى حياتي وأهوى موتها شفقا، والموت أكرم نزال على الحرم، أخشى فظاظة عم أو جفاء أخ، وكنت أخشى عليها من أذى الكلم. فهنا يبين الشاعر في هذا أن قتله أو وأده لبناته إشفاقا عليهن، فيزين له الشيطان الوأد لهذه الشفقة الخاطئة. وهذه الشفقة شبيهة اليوم بما تسمح به الدول الكافرة، ويطلقون عليه اسم القتل الرحيم في الطاعنين في السن أو الميؤوس من علاجه. والإملاق هو الفقر، كما روي عن ابن عباس رضي الله عنهما، وأنشد قول الشاعر: وإني على الإملاق يا قوم ماجد، أعد لأضياف الشواء المصحبة. يقال أملق الرجل إذا لم يبق له إلا الملقات، وهي الحجارة العظام الملس، يعني ما عنده إلا الحجارة فقط. قال الهذلي يصف صائدا: أتيح لها أقيدر ذو حشيف إذا سامت على الملقات سامة. وقوله تعالى: نحن نرزقهم وإياكم، وفي الأنعام: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم، فقدم رزق الولد في هذه الآية على الوالدين، وقدم رزق الوالدين على الولد في الأنعام، ليدل في الآيتين أن رزقكم ورزق أولادكم من عند الله، فلستم أنتم برازقيهم، وإنما جعلكم سببا في رزقهم، ولو عدمتم لما نقص من رزقهم شيئا. فالله سبحانه هو الرزاق ذو القوة المتين سبحانه، كما أخبر سبحانه أن جميع المخلوقات رزقها على ربها، فقال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وقوله تعالى: إن قتلهم كان خطأ كبيرا، أي ذنبا عظيما. قال الأزهري: خطئ خطأ مثل أثم يأثم إثما إذا تعمد الخطأ، وأخطأ إذا لم يتعمد أخطاء وخطاء. قال الشاعر: دعيني إنما خطاء وصدا علي، وإنما أهلكت مالي. وقد جاء وصف الخطأ بالكبير لقوله تعالى: خطأ كبيرا، لعظم ذنب من فعل ذلك، كما جاء في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قال: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني بحليلة جارك. فقوله أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك هذا من أعظم الذنوب والكبائر. ثم قال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا، لما نهى سبحانه عن قتل الأولاد المستدعي فناء النسل، ذكر النهي عن الزنا المفضي كذلك إلى فساد النسل واختلاط الأنساب واختلال الأسر وتفكك الأواصر التي أمر الله بها من الزواج الشرعي الذي به يحصل سكن الجنسين إلى بعضهما وتتكون بينهما المودة والرحمة، كما قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ثم ينشأ عن ذلك الأولاد، ثم ينشأ عن ذلك الزواج الأولاد، ليعيشوا في بيت قوامه المودة والرحمة، ويرعى الوالدان أولادهما رعاية تامة ومسؤولية كاملة، كما في الحديث عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. فالزواج بناء للأسرة وتحقيق لنداء الفطرة في وجهه الصحيح، وبه العفة والطهر، والزنا يحصل به عكس ذلك، فهو جريمة عظيمة مخربة للبيوت، مدنسة للفراش، مفسدة للأنساب، منتهكة للفضيلة، قاتلة للحياء والغيرة، ماحقة للبركة، جالبة للبلايا والطواعين والأمراض والأوبئة، لأنه تحقيق شهوة عابرة كل آثارها خاسرة. لذا لا يقبل الزاني أن يكون ذلك في محارمه، كما جاء في الحديث الذي رواه الإمام أحمد عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: إن فتى شابا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله ائذن لي في الزنا، فأقبل القوم عليه فزجروه وقالوا: مه. فقال صلى الله عليه وسلم: أدنه، يعني يدن. فدنا منه قريبا، قال فجلس. قال النبي صلى الله عليه وسلم له: أتحبه لأمك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لأمهاتهم. قال: أفتحبه لابنتك؟ قال: لا والله يا رسول الله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لبناتهم. قال: أفتحبه لأختك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لأخواتهم. قال: أفتحبه لعمتك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لعماتهم. قال: أفتحبه لخالتك؟ قال: لا والله، جعلني الله فداءك. قال: ولا الناس يحبونه لخالاتهم. قال: فوضع يده عليه وقال: اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه. فلم يكن بعد ذلك الفتى يلتفت إلى شيء. فلا غرو إذن أن يكون الزنا من كبائر الذنوب، إذ ليس في الأعمال بعد الشرك والقتل أقبح من استحلال الفرج المحرم، ولذلك توعد الله عليه بالعذاب الأليم، فقال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وجاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من ذنب بعد الشرك أعظم عند الله من نطفة وضعها رجل في رحم لا يحل له. ورتب الله على الزنا الحد الأليم في الدنيا، فأمر سبحانه أن يقام على من زنى الحد الذي حده الله سبحانه، ونهى عن أخذ الزنات والزواني بالرأفة أو الرحمة، فقال تعالى: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. وفي الصحيحين عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهم أن رجلا من الأعراب أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أنشدك بالله إلا قضيت لي بكتاب الله. فقال الآخر وهو أفقه منه: نعم، فاقضي بيننا بكتاب الله وأذن لي. فقال: قل. قال: إن ابني كان عسيفا على هذا فزنى بامرأته،
وإني أخبرت أن على ابني الرجم، فافتديت منه ب100 شاة ووليدة، فسألت أهل العلم فأخبروني إنما على ابني جلد 100 وتغريب عام، وأن على امرأة هذا الرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، الوليدة والغنم رد عليك، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام، واغدوا يا أنيس إلى امرأة هذا فإن اعترفت فارجمها. وعن عبادة بن الصامت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني قد جعل الله لهن سبيلا، البكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. رواه مسلم. وعن أبي هريرة قال: أتى رجل من المسلمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فناداه فقال: يا رسول الله إني زنيت، فأعرض عنه فتنحى تلقاء وجهه فقال: يا رسول الله إني زنيت، فأعرض عنه حتى ثنى ذلك عليه 4 مرات، فلما شهد على نفسه 4 شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبك جنون؟ قال: لا. قال: فهل أحصنت؟ قال: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذهبوا به فارجموه. متفق عليه. وتوعد الله سبحانه من مات ولم يتب منه بالعذاب الشديد في الآخرة، فروى البخاري في صحيحه من حديث سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكثر أن يقول لأصحابه: هل رأى أحد منكم من رؤيا؟ قال: فيقص عليه من شاء الله أن يقص. وإنما قال ذات غداة: إنه أتاني الليلة آتيان، وإنهما ابتعثاني، وإنهما قال لي انطلق، وإني انطلقت معهما، وإن أتينا على رجل مضطجع، وإذا آخر قائم عليه بصخرة، وإذا هو يهوي بالصخرة لرأسه فيثلغ رأسه فيتهدهده الحجر هاهنا، فيتبع الحجر فيأخذه فلا يرجع إليه حتى يصح رأسه كما كان، ثم يعود عليه فيفعل به مثل ما فعل المرة الأولى. قال: قلت لهما: سبحان الله، ما هذان؟ قال لي: انطلق. قال: فانطلقنا فأتينا على رجل مستلق على قفاه، وإذا آخر قائم عليه بكلوب من حديد، وإذا هو يأتي أحد شقي وجهه فيشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه. قال: وربما قال أبو رجاء فيشق عنه، ثم يتحول إلى الجانب الآخر فيفعل به مثل ما فعل بالجانب الأول، فما يفرغ من ذلك الجانب حتى يصح ذلك الجانب كما كان، ثم يعود عليه فيفعل مثل ما فعل المرة الأولى. قال: قلت: سبحان الله، ما هذان؟ قال لي: انطلق. فانطلقنا فأتينا على مثل التنور. قال: فأحسب أنه كان يقول فإذا فيه لغط وأصوات. قال: فاطلعنا عليه فإذا فيه رجال ونساء عراة، وإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم، فإذا أتاهم ذلك اللهب ضوضوا. قلت لهما: ما هؤلاء؟ قال لي: انطلق. فانطلقنا فأتينا على نهر حسبت أنه كان يقول أحمر مثل الدم، وإذا في النهر رجل سابح يسبح، وإذا على شط النهر رجل قد جمع عنده حجارة كثيرة، وإذا ذلك السابح يسبح ما يسبح، ثم يأتي ذلك الذي قد جمع عنده الحجارة فيفغر له فاه فيلقمه حجرا فينطلق يسبح، ثم يرجع إليه كلما رجع إليه فغر فاه فألقمه حجرا. قال: قلت لهم: ما هذان؟ قال لي: انطلق. قال: فانطلقنا فأتينا على رجل كريه المرآة كأكره ما أنت رائن، رجلا مرآة وإذا عنده نار يحشها ويسعى حولها. قال: قلت لهما: ما هذا؟ قال لي: انطلق. فانطلقنا فأتينا على روضة معتمة فيها من كل لون الربيع، وإذا بين ظهري الروضة رجل طويل لا أكاد أرى رأسه طولا في السماء، وإذا حول الرجل من أكثر ولدان رأيتهم قط. قال: قلت لهما: ما هذا ما هؤلاء؟ قال لي: انطلق. قال: فانطلقنا فانتهينا إلى
روضة عظيمة لم أرى روضة قط أعظم منها ولا أحسن. قال لي ارق فيها. قال فارتقينا فيها فانتهينا إلى مدينة مبنية بلبن ذهب ولبن فضة، فأتينا باب المدينة فاستفتحنا ففتح لنا فدخلناه فتلقانا فيه رجال شطر منهم خلقهم كأحسن ما أنت راء وشطر كأقبح ما أنت راء. قال لهم اذهبوا فقعوا في ذلك النهر. قال وإذا نهر معترض يجري كأن ماءه المحض في البياض، فذهبوا فوقعوا فيه ثم رجعوا إلينا قد ذهب ذلك السوء عنهم فصاروا في أحسن صورة. قال لي هذه جنة عدن وهذا منزلك. قال فسمع بصري صعدا فإذا قصر مثل الربابة البيضاء. قال لي هذاك منزلك. قال قلت لهما بارك الله فيكما ذراني فأدخله. قال أما الآن فلا وأنت داخله. قال قلت لهما فإني قد رأيت منذ الليلة عجبا. فما هذا الذي رأيت؟ قال لي أما إنا سنخبرك أما الرجل الأول الذي أنت أتيت عليه يسلغ رأسه بالحجر، فإنه الرجل يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة. وأما الرجل الذي أتيت عليه يشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه، فإنه الرجل يغدو من بيته فيكذب الكذبة تبلغ الآفاق. وأما الرجال والنساء العراة الذين في مثل بناء التنور فإنهم الزناة والزواني. والشاهد من الحديث أن الزناة في هذا قد جاء الخبر في أنهم يوضعون في هذا التنور ويظهر من حالهم الصياح الشديد في هذا العذاب الأكيد. ونفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان عن الزناة، ففي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. وعند أبي داود وغيره إذا زنى العبد خرج منه الإيمان كالظلة على رأسه، فإذا انقلع منها رجع إليه الإيمان. صححه الحاكم ووافقه الذهبي. وجعل الرسول صلى الله عليه وسلم الزنا من الذنوب العظام. ففي الصحيحين من حديث أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم؟ قال أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قال ثم أي؟ قال تقتل ولدك من أجل أن يأكل مالك. قال ثم أي؟ قال أن تزني بحليلة جارك. فأنزل الله تصديق ذلك في كتابه والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا إلى آخر الآية. وجعل الرسول صلى الله عليه وسلم اجتناب الزنا والبعد عنه من أعظم أسباب دخول الجنة سواء للرجل أو المرأة. ففي البخاري أنه صلى الله عليه وسلم قال من يضمن لي ما بين رجليه وما بين لحييه أضمن له الجنة. وفي المسند بسند صحيح أنه صلى الله عليه وسلم قال إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. وحذر من الزنا السلف الصالح من الصحابة ومن بعدهم أشد تحذير وأبلغه. فقد روى أبو نعيم الفضل بن دكين وهو من شيوخ البخاري رحمه الله قال حدثنا عبد السلام بن شداد عن غزوان بن جرير عن أبيه أنهم تذاكروا عند علي بن أبي طالب رضي الله عنه الفواحش، فقال لهم هل تدرون أي الزنا عند الله جل ثناؤه أعظم؟ قالوا يا أمير المؤمنين كله عظيم. قال ولكن سأخبركم بأعظم الزنا عند الله تبارك وتعالى، وهو أن يزني العبد بزوجة الرجل المسلم فيصير زانيا وقد أفسد على الرجل المسلم زوجته. يعني هذا يحصل كثيرا. فمن الناس من يذهب إلى بلاد الفساد والزنا ليقع في الزنا، وأعظم منه الذي يزني بالمسلمات. هذا الحديث يدل عليه. قال علي رضي الله عنه
هل تدرون أي الزنا عند الله جل ثناؤه أعظم؟ قالوا يا أمير المؤمنين كله عظيم. قال ولكن سأخبركم بأعظم الزنا عند الله تبارك وتعالى، هو أن يزني العبد بزوجة الرجل المسلم فيصير زانيا وقد أفسد على الرجل المسلم زوجته. ثم قال عند ذلك إن الناس يرسل عليهم يوم القيامة ريح منتنة حتى يتأذى منها كل بر وفاجر، حتى إذا بلغت منهم كل مبلغ وألمت أن تمسك بأنفاس الناس كلهم ناداهم مناد يسمعهم الصوت ويقول لهم هل تدرون ما هذه الريح التي قد آذتكم؟ فيقولون لا ندري والله، إلا أنها قد بلغت منا كل مبلغ. فيقال ألا إنها ريح فروج الزنات الذين لقوا الله بزناهم ولم يتوبوا منه، ثم ينصرف بهم فلم يذكر عند الصرف بهم جنة ولا نارا. وحذر منه السلف صالح رضي الله عنهم، حذروا من الزنا. قال الإمام ابن القيم رحمه الله والزنا يجمع خلال الشر كلها من قلة الدين وذهاب الورع وفساد المروءة وقلة الغيرة، فلا تجد زانيا معه ورع ولا وفاء بعهد ولا وفاء بعهد ولا صدق في حديث ولا محافظة على صديق ولا غيرة تامة على أهل، فالغدر والكذب والخيانة وقلة الحياء وعدم المراقبة وعدم الأنفة للحرم وذهاب الغيرة من القلب من شعبه وموجباته. وقوله تعالى في هذه الآية الكريمة ولا تقربوا الزنا نهى عن مجرد قربانه، لأن من قرب منه يوشك أن يقع فيه، كما جاء في الحديث الصحيح كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه. قال القفال إذا قيل للإنسان لا تقربوا هذا فهذا آكد من أن يقول له لا تفعله. ومعنى النهي عن قربانه النهي عن جميع الأسباب المفضية إليه، ومن أعظمها النظر، إذا جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة، وزنا العينين النظر وزنا اللسان النطق والنفس تمنى وتشتهي والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. وكذلك الدخول على النساء والخلوة بهن، ففي الصحيحين عن عقبة بن عامر رضي الله عنه مرفوعا إياكم الدخول على النساء، فقال رجل من الأنصار يا رسول الله أرأيت الحمو؟ قال الحمو الموت. ولمسلم عن أبي الطاهر عن ابن وهب قال سمعت الليث يقول الحمو أخو الزوج وما أشبهه من أقارب الزوج من ابن عم أو قريب، لأنه لا يستنكر دخوله فقد يقع منه المحذور. وفي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يخلون أحدكم بامرأة إلا مع ذي محرم. ومن البعد عن قربانه كما أمر سبحانه البعد عن كل سبب يفضي إلى الفتنة ويجر إلى الفاحشة، سواء من الرجل أو من المرأة، كالخضوع في القول الذي قد يفهمه من في قلبه مرض فهما مريضا، كما قال تعالى فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. فالمرأة مأمورة بأن لا تخضع بالقول للرجال، فيكون في ذلك سبب فتنة لها وبها. وقوله جل وعلا إنه كان فاحشة أي فعلة ظاهرة القبح متجاوزة عن الحد قد استقر قبحها في العقول. وقوله سبحانه وساء سبيلا يعني وبئس طريقا ومسلكا. نسأل الله أن يحفظ فروجنا وأن يستر عوراتنا ويؤمن روعاتنا وأن يختم بالصالحات أعمالنا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على قوله تعالى ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.